واخيرا بطف تجمعت مو زين ضد الزين، هنا 70,000 وهناك بس 70. وهي المشكلة اللي يردون كتل حسين خالقهم ربك لعيونه. عيت والحرب كانت فير مو ليل، طبلهم فحل وشبك جيوش وخيل، شد بكل فرس راس بنهاية ذيل، ومن خلص منهم هزيده. ولقى يم الاخوان ولقى يم الحسين اخوان متبرعين، هذا العاف ابنه وذاك عاف اثنين. رفع ايده الفحل قال اط ايد وعين، خاف القاع تميل بزينب ذب جفوفه تكض القاع.